حديثنا نرجع مرة تانية الرجاء والقيامة. لو حبينا نلخص الموضوع والشخص اللي عم بشاهدنا الآن، شو هي الرسالة اللي ممكن نوصلها في هذا الموضوع؟ الرسالة اللي بحب وصلها أسيس نزار لكل مشاهد الآن بنعمة الرب يسوع المسيح أن تأتي بتواضع إلى الرب. الله يقاوم المستكبرين أما المتواضعين فيعطيهم نعمة. الرسالة اللي عطيناك إياها هلأ هي صوت المسيح فينا، مش صوتنا نحن. خرافي تسمع صوتي فتتبعني، هذا صوت المسيح لكي يكون لك حياة أبدية. من يقبلكم يقبلني ومن يرفضكم يرفضني. خي الحبيب، نحن عم نحكيك عن اختبار حقيقي الرب عطانا عندما تبنى ولادة ثانية ورجاء حي بقيامته من بين الأموات. ليتك تصلي هذه الصلاة القصيرة وتقول معي وتصلي معي: يا رب يسوع، أنا إنسان خاطي، أحتاج إلى الإيمان وأحتاج إلى القيامة. يا رب أعطيني هذه الولادة الجديدة بالروح القدس. أنا أؤمن يا رب أنك أنت المخلص الوحيد. شكرا لك لأنك خلصتني. آمين آمين آمين. وياريت نسمع منك إذا صليت هذه الصلاة مع القس جورج، تأكد عدة أمور. نمر واحد، كما وعد الكتاب أن خطاياك مغفورة. آمين. الذي فيه لنا الفداء بدمه غفران الخطايا. وتأكد أنك نلت الخلاص الكامل والحياة الأبدية. قال يسوع: من يقبل إلي لا أخرجه خارجا. الحق الحق أقول لكم، إن من يسمع كلامي ويؤمن بالذي أرسلني فله حياة أبدية ولا يأتي إلى دينونة، بل قد انتقل من الموت إلى الحياة. وتأكد أنه مش بس أعطاك الخلاص والحياة الأبدية، أعطاك ضمان الحياة الأبدية. محفوظ في السماوات، خلصنا لرجاء حي، مكتوب ميراث لا يتدنس لا يضمحل، محفوظ في السماوات. يعني ممكن كل الدنيا تعبث ولكن خلاصك لا يستطيع أحد أن يعبث فيه. أمين. هذا الوعد وعد الرب يسوع المسيح. فأنا بصلي من كل قلبي أنك صليت مع القس جورج، واليوم اتأكد إذا أنت صليت هاي الصلاة اسمك مكتوب في سفر هاللويا الحياة، والرب أعطاك حياة أبدية. شريك ارجع يا غالي بس.
صليبي وحبي وعمري فديك. ارجع يا غالي ارجع يا غالي ما ترجع يا غالي ارجع يا غالي ده انت اللي في قلبي وشاغل فكري ودايما على بالي. ارجع يا غالي لو رحت بعيد وعني تغيب ده انت ابني الغالي. انا عارف انك تعبان مجروح وعايش بأنين. ارجع للبيت اللي كان اللي انت هجرته من سنين. انا عارف انك تعبان مجروح عايش بأنين. ارجع للبيت اللي كان اللي انت هجرته من سنين. انا اللي بموتي ودم شريك. ارجع يا غالي بصليبي وحبي وعمري فديك. ارجع يا غالي انا اللي بموتي ودم شريك. ارجع يا غالي بصليبي وحبي وعمري فديك. ارجع يا غالي ارجع يا غالي ارجع يا غالي ارجع يا غالي ده انت اللي في قلبي وشاغل فكري ودايما على بالي. ارجع يا غالي لو رحت بعيد وعني تغيب ده انت ابني الغالي. ازاي هتقدر تفضل هارب وتقضي حياتك بالجوع. ارجع ليا واشبع بيا ده حسابك عنك مدفوع. ازاي هتقدر تفضل هارب وتقضي حياتك بالجوع. ارجع ليا اتمتع بيا ده حسابك عنك مدفوع. انا اللي بموتي ودم شريك. ارجع يا غالي بصليبي وحبي وعمري فديك. ارجع يا غالي انا اللي بموتي ودمي شريك. ارجع يا غالي بصليبي وحبي وعمري فديك. ارجع يا غالي ارجع يا غالي ارجع يا غالي ارجع يا غالي ده انت اللي في قلبي وشاغل فكري ودايما على بالي. ارجع يا غالي لو رحت بعيد وعني تغيب ده انت ابني الغالي. ارجع يا غالي تملي في قلبي وشاغل فكري ودايما على بالي بالي بالي. ارجع يا غالي لو رحت بعيد وعني تغيب ده انت ابني الغالي.